السلام عليكم، مرحبا بكم في حصتكم Le Trottoir، حصة تأتيكم يوميا على 8:30 والإعادة على الثانية ونصف مع une équipe de chic, de choc ومع un invité de classe et de marque و tellement معروف سما راحوا l'anonyme خويا معنا l'anonyme شيخ. واش راك l'anonyme؟ Ça va خويا. Ça va. ما والله. لاباس. الحمد لله. Bien. معايا خو، ça fait un grand plaisir اللي عرضتونا l'émission ديالكم، وليا شرف كبير اللي نخدم مع des artistes كيما نتوما شغل. Le plaisir est partagé. شغل حاجة عباك كبيرة. حنا la paie ما دخلتش، بصح كي نتلاقاو مع عباد كيما نتايا نزيدو نصبروا يا خويا. الله يسترك يا اخو، خلاص حشمتني. Serveur كوكا باردة الخويا. برد برد، عندك الحق، c'est vrai, c'est vrai. انا عندنا serveur هنا خويا. يا اخو انت لا serveur. شوف لا شوف. Serveur، أنا نقول لك أنت جيت معايا على بالي انت نبداو وصاحبي بلا قدر وحبيبي. صاحبي وكذا، وانت الكبير فينا هنا، انت اللي تعطي العقليه. انا انا نسمعوا يا ايوا نسربي لك، ما تكسرش و toujours راسك. مع l'invité معنا une équipe de chic et de choc، وواحد يجي temps en temps mais هو يدير hors sport، يدير بليف ويديرهم كاع، و même كي تحصل لك تاع في الدخله ولا يعاونك. يعاونك. معنا الشيخ سيد احمد شيخ، ابعث لي. والله راه ضربوني بوحده تاع هكا. ضربوني بوحده ما يعرفش مين جابها. باش تقول لك سيليا. شكون سيليا؟ سموك سيليا؟ والله ما انا فاهم. واش راك؟ والله غير خير. أنت. وقتك خير. واش راك سيد احمد؟ والله غير ça va, très très bien. دير تحكي لنا شويه على الماتش تاع شويه الياس مولودية. ياسما مولوديه، الديربي اللي عرفته العاصمه. derby، les tifos، les supporters كذا. Très bien, très bien. ومعلومه برك، حنا كنا حابين نديرو الراي parce que على بالنا بلي وليد تغدى بزاف. لا لا. لا لا. صاحبي. لا راس. العراس العراس، bien sûr, bien sûr. العراس. يخدم الحفلات والعراس، شغل les chanteurs تاع الراي وقدام سيدي احمد كاين bien sûr madame la France, je présente Madame سيليا. la France, ça va pas. واش هاد الشطحه سيليا؟ بالك l'histoire تاع الشطحه تاعك. Eh ben, figure-toi كنت راك داخل في l'histoire تاع الشطحه، parce que اخترع ما باليش واش داروا لي comme chanson، انت بديت دير هكا، انا بديت ندير هكا، ومن بعد طورتها. كان يشطحها بابا نيبا اللي كان. انا نديفلوبيها، بصح le fondateur تاع الشطحه c'est toi. C'est le aïe aïe français. سيليا. Voilà. Le waï waï français, c'est Le waï waï français. c'est avec les épaules, un peu la de mamie, à la mayonnaise, chef mamie, oui. un peu la chef mamie. La chandelle. باش يكون في علمك برك، الا راك préparer في كليب سيليا، شاركت في pas mal de clips، منهم الكليب تاع جلطي bien sûr اللي با تصفيقة حرة على الأخت سيليا. تحياتنا لسيليا وكليب. عبالك هذه على بالهم دوكا l'Algérie كاع على بالها بلي درت كليب تاع جلطي، c'est bon خلاص. Bien sûr حنا نحبوا نعرفوا بك و اه لا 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 لا، بزاف بزاف. و bien sûr بلا ما نساو التلغام والتوسويس و l'équipage الواعر خير الدين شيخ. خبي سرك يا الغافل وقرا حجرك، لا تبين سرك للغير، الناس طول الكلام والحيط بودنيه. خبي سرك يا الغافل وقرا حجرك لا خير الدين خويا، واش راك؟ Ça va والله. خير الدين، اليوم واش حدير لنا comme comme؟ اليوم حفرت لواحد السيد موافق عند الهيكا، اليوم حفروا له، حفرت هو حفر. هاي مخلطة. اليوم مخلطه بالحفير، اليوم الله يجعل خير مع الحفير. باش نبداو l'émission، باش نبداو نعرفوا على l'invité تاعنا l'anonyme، c'est ça شيخ. بعد. أبعد. بعد ما تبعدش. راهم حفروا لك. كنت لك ما كاش بزاف، كنت انتي مامي رامي سكيتها بوزيد الفضة وعرفتي قيمة الجرام، ماني جاي نغني حسني، ماني جاي نغني مامي، ممكن اسمك مشي نور ضويتي بزاف ظلامي، عافية بين السطور زينك لي شبح كلامي، كنت اقوى من طافور يشبه بها عوامي، قلتي من طافور وبك لي يطلع علامي، انا تسمع مامي حياتي واللي تعجبك في فوار، انا كي كنت في كرش عدوز راحت قوة في السبيطار، حب العيلة حب الفار مالك بيناتنا الستار، كي جوزت ليالي برا غير اللي قال ستار، غلطت كي غنيت عليك وراني حاط راني واحد من اللي جرى على بالو شاكي بارو شروا للسراح يدوك. يا خويا معاك. سيد الرئيس مانيش. خليني من المشاكل، بتجي نجلس يا شيخ بعد. Anonyme مرحبا بك. سيليا، مرحبا بك l'anonyme gentil. C'est تدخل من خير الدين كيفاش؟ طلق روحه صح. C'est يا أخو كان سبيق عطلق روحه، سبيق عطلق روحه. لا لا هنا قاطع قاطع. طلقت روحك ما شفتش. اخويا شوف شوف. غدوه 8:30 شوف راك في شوف كاينه حاجة يا اخو، انت ما نقدرش نحكي معاك parce que قريمي طاليزي، نخاف تقيسني نديرو constat يا اخو. تحياتنا retrait permis كيف سيليا؟ Ça va anonyme؟ والله غير الحمد لله. c'est mignon. دوكا راح نشد روحي باش ما يحكيش معايا. ما قلتلكش بلي ملغم عليا. يا اخو دوكا بريزونتيتني comme laitier يا اخو، احنا يا اخو شغل تحلاز القدر respect. استعرب بي استعرب بي خويا العزيز. قول والله عليها خمسة. عليك باللي laitier c'est un métier très respectable. لا لا. في البلدان. اسمعها. بلدان تاع l'atelier ولا كاليفورنيا وما. احنا عندنا واحد 38 millions de laitiers هنا، تما تكسريش كاع راسك. كاين même اللي هنايا معانا في تروتوار. اه يا يا خيرو. على بالو. على l'invité اللي حابين نحي numéro. لا لا لا. يا خيرو. لا لا يا اخو. Donc ال message يوصل للمع. معليش les questions من جاي انا les questions l'invité. راني جاية. وين؟ هذه المقدمة. Donc j'allais dire l'atelier. راني mignon. Donc l'anonyme، احكي لنا شوية le parcours تاعك، كيفاش بديت في le rap؟ Bon، le rap هضرناها déjà، قلت لك شغل c'est des médias، شغل تشوفي واش يصرا في برا وتعاودي تكتبي وتلحقي ال message للناس، donc voilà. الناس كانوا يعيطوا لك le prince triste. Voilà، parce que نميل بزاف ال vécu تاعي، j'avais bon شغل كنت نكتب عفايس اللي عايشهم، donc c'était triste، وكاين اللي صراو لهم هاد les cas سموني prince. وعلاش ما سميتش روحك prince triste؟ علاش سميت روحك l'anonyme؟ Parce que l'anonyme c'est une idée originale اللي ما داروهاش بزاف، سما bon jamais داروها في الجزائر، même في le monde ما كاش بزاف، donc حبيت نديفلوبي هاد l'idée ونمد حاجة جديدة اسمها الفن الجزائري، هذا ما كان. C'est toujours le même masque ولا تبدل شوية les masques؟ والله عندي بزاف les masques، دركا اسمها كي جات هاد العرضة جات شغل ما باليش كيفاش شغل خيرت الماسك هذا. ماشي زعما لازم le même. عندي des passages TV من قبل ب un masque doré، عندي des clips un masque noir. On peut dire بلي jamais واحد شاف في les médias. Voilà. Jamais واحد شاف. Jamais شاف وجهي في les médias، donc jamais في soit clip soit télévision soit. Mais bon، on sait que les jeunes تاع دوكا، les jeunes talents، au contraire يحبوا يكونوا معروفين، الناس يعرفوهم، يتصوروا معاهم برا et tout. انت ما عندكش، vu que دوكا avec un masque، كي تنحي الماسك ما نعرفوكش، donc ما ماكش حاب تكون célèbre شوية؟ Bon، la célébrité شغل راهي في الحياة تاع l'anonyme، بصح الياس ماهوش حاب يكون célèbre. Donc اسمك الياس؟ الياس، voilà. Voilà، انا جبنا déjà information. حاجة انتيك واش. حابك شوية بشوية تجبد لك ال S12 normal. على بالي، من بعد نقول لكم. انت نعرضك وين نسكن يا ولا غير نعرضك نديرو قعدة دحمان، parce que بلادو حومته ولا غير حومته. تسمى باين. دحمان الحراشي يا الحراشي، تسكن في الحراش. في الحراش. Donc اسمك الياس وتسكن في الحراش. وسيبورتي الحراش. الحراش، كي تصيبوا واحد اسمه الياس ويسكن في الحراش وسيبورتي الحراش، هو l'anonyme. شفت فكرت حاجة خطره جانا invité خير émission complète ويقولوا وين تسكن، ما حبش يقول وين. صافي ما تقالي. بالك كان كاري ولا يا غادي. Oui، donc ça dérange pas الناس ما يعرفوكش ولا l'essentiel c'est ta musique، يحبوا تحب الناس يعرفوا la musique تاعك. Message ولا نقسم مع الناس، la plupart du temps نتقاسموا les douleurs، وحاجه انت كي تسولاجي بنادم وتلحقي له واش كان حاب يهضر هو، parce que ما كاش بزاف اللي عندهم le don هذا تاع يكتبوا ويلحقوا le message. Donc كي بنادم اللي يكون عايش هذيك la situation ويلحق له هذاك le message يكون شوية soulagé، ويبعثوا لي des messages، même اسمه نساء كبار يقولوا لي voilà des chansons باش تهدر يفهموا ولادنا ويقراو، زعما exemple كيف فاهمه، يحكموني من داك عباد برا كبار يقول لي voilà وليدي يسمعك، واش تزيد واش تنقص. Donc يعرفوك. Donc انت ça va. كيفاش يعرفوك؟ ما يعرفوكش. Non، انا نحكي لك على l'entourage تاعي، عباد كبار، و les messages نحكي لك على فيسبوك. في حومتو باين بلي يعرفوا. وانا جاري تسمى جاري، كي نكون ندير في كليب كي يشوف les caméras داخلين ما راحش نقول له راح نفيلمي ماني طيب شطيطحه ولا نكذب عليه، على بالو اللي نغني يا اخي. اسمعوا لي اسمعوا لي، خالد régisseur سحاوله، c'est bon خالد شفت علينا رايس، هذا régisseur تاعنا اللي يسكن في سحاوله قال لك ديروا لي dédicace. Dédicace الناس سحاوله اللي نحبوهم بزاف بزاف. خلاص، وخالد régisseur. خالد régisseur تاعنا les hommes. يا طيب يا طيب. C'est bon خالد، خلينا نخدموا دوكا، merci. Donc, l'anonyme, les textes تاعك ça parle de quoi en général؟ Est-ce que c'est des sujets sociaux؟ Est-ce que راك تشوف زعما المجتمع واش هو يدير باش ديرهم، ولا les sujets تاعك personnels يديرهم؟ Ça se passe comment؟ Bon، انا. كاين في la plupart des temps كي ندير علاش تضحك خويا؟ ما خلاص انا نسكت يا خو. معليش تخلونا انا نسمع فيكم منا ولا غير منا. يا خو يضحك. انا صعب من يضحك حقك، من يا خو. حقك، اسمح لي، من حقك، تفضل اخي. يزيد فضلك يا خو، عاودي لي la question. والله ما caméra cachée. لا لا، خسارة Je عليك. te promets, c'est pas une caméra. لا، ما راحش نزيد نطلق روحي وقدامي الحديد. Donc, انا نسيت la question تاعي على بالك. Les textes تاعك، les textes. Voilà, les textes. نسقسيك على الماسك، والله العظيم تهاكي نتايا كدا الماسك هذاك شغل les hackers. كيما تاع les hackers. يا خو والله غير déjà عندي problème في اليوتيوب، واحد 2000 دولار راحوا غير هكذاك parce que بحرت ال mot de passe. الا تعرف هاكر بعتو يا خو. تسمى درت الماسك على جال 2000 دولار ولا لا، لا، كيفاش؟ ما درتش الماسك على جال 2000 ولا دولار. كيفاش؟ شوف لا، انا لا، شكون لا. اللي عنده mot de passe تاع la paye، parce que طولت يا صاحبي، طولت بزاف. Ok, donc les textes تاعك. Précisez la question، les textes تاعي، les انا textes تاعي. نعاود لك على question، قلت لك est-ce que والله ما c'est يحلف فيك. هاني نشوف. لا لا، اسمح لي، انت اللي دخلت لي توسويس، كانت اخوه بيناتنا، بديت تقول لي طلقت روحك، حسيت روحي ولا هكذا. Donc قلت لك est-ce que تهضر plutôt على tout ce qui est social ولا les sujets تاعك اللي tu as vécu؟ Bon، انا تسمى généralement نحكي على ال vécu تاعي، راكي فاهمه؟ C'est pour m'exprimer، باش نخرج واش كاين في قلبي، وطحت في بزاف les cas اللي الناس زعما عايشين le cas كيما ديالي، donc ça les soulage، راكي فاهمه؟ تسمى انا ما نخدمش بزاف commercial، donc voilà، les thèmes تاعي بزاف tristes. D'accord. نخدم بزاف triste. وهضرنا شوية على les références musicales تاعك، ما شكون اللي زعما tu prends l'exemple تاعهم و Bon، انا هدرتها في الغنى ديالي ونهضرها même les proches ونزيد نهضرها في التلفزيون، انا يعجبني بزاف كمال مسعودي الله يرحمه. Donc aucun rapport مع le rap؟ Aucun rapport مع le rap، ويعجبني دحمان الحراشي تانيك الله يرحمه. Donc tout ce qui est شعبي. Tout ce qui est شعبي و beaucoup plus كمال مسعودي، parce que كمال مسعودي شغل كانت عنده حكايه، شغل كان عنده حياة شوية صعيبة و des histoires d'amour اللي ما صدقوش، وكان شغل انسان سما il était populaire ويحبوه الناس، وكان عايش مع حياة كيما شغل اللي نقدروا نمدوا به exemple. كمال مسعودي الله يرحمه ن inspirer بزاف منه ويعجبوني بزاف les chansons تاعو، و c'est un exemple، وربي يرحمه ان شاء كان الله. عايش حياة بسيطة في quartier بسيطة populaire في تبعت عليه وسقسيت عليه وكذا منا، وشغل انا القدوة ديالي كمال مسعودي الله يرحمه. Très bien. Donc on va sortir شوية من sujet. حكينا على les clashs entre rappeurs. انا نحب نعرف حاجة، est-ce que c'est purement commercial، غير باش شغل يتفاهموا les deux rappeurs بيناتهم؟ Non, non. باش باش يديروا un buzz. شوف يا اختي، Voilà. شوف ولا c'est vraiment des clashs؟ شوف يا اختي، انا les clashs حبستهم، بصح نحكي نحكي لك كنت داخل في les clashs أنت كنت ثاني. داخل في les clashs، بصح les rappeurs تاع ضرب اختي صراحه، والله غير les rappeurs تاع شغل تاع ضرب. تاع ضرب، لا غير تاع ضرب، كيف حبستهم؟ علاش؟ C'est pour كيفاش ضرب؟ فهمنا. ضرب ضرب تاع الضرب تاع الضرب. هكذا. Les rappeurs تاع الضرب. باش تاع الضرب، Tout simplement parce que علاش؟ شغل الراب في الجزائر شغل غير كيما وين شغل ولات الناس كاين بزاف les rappeurs. بكري كانوا زوج ثلاثة ندوروا بهم، راك شايف كيفاش؟ شغل صبر روحك بهم. دوكا بزاف les rappeurs. بالك à cause d'internet. راك شايف كيف؟ الانترنت، les réseaux sociaux قدامنا من الناس كاع ولات ترمي الاغنية. Donc انا les clashs هذوما جبت عليهم. علاش جبت عليهم؟ Parce que شغل راني ن influencer الجيل اللي راهو صاعد ولا les rappeurs اسمها شغل اللي راهم طالعين، بالك دوكا مازالهم صغار، يدوا نظره عيانه من جهة الراب. Donc انا نحب نخدم خدمة professionnelle، ندير un album، les passages TV، les passages radio، الغناء تاعي يكون نقي ونمد l'exemple، وشغل الناس كيما انا داير كامل مسعودي الله يرحمه قدوه، ان شاء الله يكون انسان اللي حيديرني قدوه. هذا واش حبيت نقول لك. D'accord, donc les clashs en général, ماشي commercial, c'est vraiment des clashs. C'est vraiment des clashs كاين، و les clashs ما تربحي منهم والو، parce que les clashs المعاطيه المعاطيه والمعاطيه مديوره للنساء. حنا رجال، انا نعرف شغل كان يصرى problème في الراب، نعرف يجي لي هذاك الانسان وحده ويقابلني شغل ويهضر لي واش كان يهضر في اليوتيوب. دوكا شغل سوق النساء كيما نقولوا. دوكا اسمع، يعاطي يكلاشيك يعايرك وتكون بعيد، تكون بعيد، يعايرني ونعاير، ما كاش فيهاش فايده. وكان لقيت فيها فايده نكمل. نبقى غير كلاشي. تقولوا تاع الضرب، اسمها هضره tapis ولا كيفاش؟ لا، تاع الضرب، تاع الضرب، تاع زعما شغل يكلاشي شغل تاع عنف. تاع ماشي عنف بصح تاع الضرب. شو بالك ربيتك شغل الضرب نقول عنف عيانه. عنف عيانه بصح تاع الضرب، exemple شغل شفت غير كي كسر كاس تاع الضرب، شغل تشحطوا هكذا خفيف هكذاك يا اخو، ديرها هكذاك، ماشي عنف هذيك تاع تيرمي. تاع ضرب. Ok، و pour les clips تاعك، c'est le style تاع les clips تاعك، est-ce que les collaborations تاعك اللي درتهم؟ Les collaborations. Par exemple, les réalisateurs, comment Bien ça sûr, s'est bien passé, sûr. les sujets تاعك, est-ce que انت اللي تكتب le scénario Bien sûr. تاع le دوك clip? نفهمك، شوف يا اختي، انا في الراب عرفت الرجال بالراب، كيف فاهمها. Dédicace لخونا فريد كلاميتي اللي راني نخدم معاه en ce moment، يعرف يخدم les instrus phase A. Dédicace لخويا كريم الجانج les anciens تاعك، يوري لك سما شغل الدخلات والخرجات، يوريك les astuces كيفاش سما t'améliorer. اللي شفنا des clips تاعهم des qualités très élevées في les clips تاعهم، qualité d'image. Voilà، سما يمدوا لي الزياده. وكاين خويا مهدي فلان تانيك صاحبي، سما c'est mon ami intime، وقول تقدر تقول خويا تانيك، شغل تعاوننا بزاف وعندنا un home studio كيف كيف نخدموا فيه. Donc voilà، واش نزيد؟ تسمى هذوما العباد اللي عاونوك. D'accord، اللي عاونوك، اللي هضرك على les scénarios تاع les clips، parce que انت c'est les idées les تاعك؟ Scénarios انا les idées تاعي، parce que كل rappeur يدير les idées تاعو، sauf الا طحت مع واحد professionnel اللي هو يدير لك سيناريو وانت تجيب له الغنية برك يسمعها، هو يحكي لك كيفاش سما يكون vraiment une personne زعما professionnelle اللي تقدر تخرج لك حاجه، un vrai réalisateur اللي يقدر يخرج لك حاجة exemplaire اللي الناس يقدروا يحكوا بها. Sinon je préfère نلقى انا l'instru، نكتب انا les paroles وندير انا الكليب وندير انا l'idée باش نكون انا. Voilà, très bien. Et parle-nous شوية على les projets تاعك. Les projets تاعي، bon، l'album ان شاء الله رانا مع les éditeurs، انا نشوفوا شكون نعطوا لهم باش يخرجوا الالبوم. راني نوجد فيه اللي اسمه Le Prince Triste، وان شاء الله حتكون فيه à peu près واحد 12 اغنيه. كاين des duos؟ Bien sûr، مع مهدي فلان اللي جبد دوكا اسمه، وكريم الجانج، فريد كراميتي، حيكون شمسو دي زاد. وان شاء الله راح نميلو شوية des groupes اللي يخدموا بجيتاره، يخدموا زعما شغل style. Donc ce sera pas un rap dur. Acoustique شويه. Voilà, acoustique. Donc حنوع وندير حاجه. شغل il y aura des clips؟ Bien sûr، parce que انا في les classiques تاعي كان عندي سما في 2013 tout، كان عندي غناء على حساب l'âge اللي صرات لي فيه حاجة شغل تقيس، نكتب غنية عليها. سما كاين 21 ردخه، الاغنية هذه قايسه دوكا 1.5 مليون vues. ردخه سما حبيت ندير un punchline، سما طيحه، سما 21 سنة وانا نطيح وحدي، 21 ردخه سولو، وكاين 22 ردخه اللي قريب 3 millions de vues. وفي الالبوم ان شاء الله حتكون 23 ردخه، تسمى كل عام. ما بيقف عامل 23 سنه. لا لا، كل عام اللي قاس، اسمح لي، كل عام اللي تقصت فيه درت عليها اغنيه. نقدر دوك نكون في عمري 27 سنة وتفكرت 23 وكتبت عليها. Donc l'âge ça doit rester anonyme. شحال عندك غنى؟ كيفاش شحال عندي غنى؟ ما فهمتش ال carrière تاعك شحال؟ ال carrière تاعي، شوف خو، عندي برداخي برداخي. برداخي، شحال من ردخه عندك؟ عندي شحال من ردخه؟ لحد الان راني لحقت 23 اللي مازال ما خرجتش. وانا الراب ما عنديش بزاف من اللي بديتو، عندي عامين، وراني مبوزي شغل اكثر من عباد اللي عندهم 20 سنة في الراب. C'est pour ça شغل. C'est surtout l'énigme اللي تاعك اللي L'énigme، وكاين ثاني le vécu ثاني اختي، ماشي زعما بالماسك ونعيا نواسي هكذا يسمعوني نقول لا غير داير masque. Non، ماشي هكذا، لازم شغل تكتبي بقلبك ماشي بعقلك. ما تخميش كيفاش t'intéresser الانسان باش يقول لك هذا يعرف يغني، لازم تفرغي انت واش كاين في قلبك باش يحس. لازم يكون تبادل تاع شعور ماشي تاع المستمع الفن. من سيريا نروحوا لواحد اللي راه ناوي يردخ خويا او لا لا. رداخي، خير ورداخي. خلاص تفهمنا، خلاص. سمعتنا jingle خير ورداخي. خويا موح، انا ما راحش نردخ، راح نحفر. تحفر؟ والله. خويا. موضوع الفوق. يا خويا les hommes. Les images تاع عباد قلنا فيهم حاجة مليحه، حاجة ماشي مليحه، واكدنا على حاجة اللي ماشي مليحه. يا خلاص. يا جمال، première image. برعاية ماشي مليحه. كريم. كريم الجاي. كريم اللي كان ضيف تاعنا في حصة توتو. كريم في حاجة مليحه، كريم ما يحسدش. لا لا، ماشي نقول لك اسمح، جينا globalement كريم ما يحسدش، كريم يعطي لك كاع واش كاين، اسمه واش يعرف يمد لك. كريم بزاف ناس ملاح. والحاجة اللي ماشي مليحه، ما قاليش روح بالماسك نهار خرج الكتاب ديالو، ولقيت بزاف les fans و la chaîne، وانا غير بكاسكيطه محبطها رقبتي عيات يا اخو. حاجة ماشي مليحة la prochaine fois حرق la prochaine. دخلت هكذا مخبي بكاسكيطه وريحت بكاسكيطه حتى تباعوا كاع الكتابات، تسمى قنطت يا اخو. تسمى ديال الحاجة اللي شدها له. نروحوا deuxième image. يزيد ايت حمادوش. هذا بزاف les jeunes اللي يزيد bien sûr، يزيد ما كاش un jeune اللي تلونسا دوكا وما عاونوش يزيد. يزيد ناس ملاح وانسان مربي وليد فاميليا ويعرف يهدر ويعاون les jeunes. والحاجة اللي ماشي مليحه، ما ريبونديش التليفون يا اخو، ما ريبونديش منين داك وين يعاود لك يا اخو، شغل مشغول بزاف. ديما موح اللي toujours داير الكود. Oui. Voilà، داير appel rejeté في هاد la prochaine image.. نبعثوا la prochaine image. Bien sûr. Prochaine image. اه دي بي ال BLV. BLV complot. Bon كاين زاد كان صاحبي وكاين LBI، هادو هما شغل خاوتي، تربينا كيف كيف، قرينا كيف كيف. وكي بدينا bien sûr، وكي بدينا الراب بدينا كيف كيف et on a buzzé، خدمنا des concerts كا des galas وقصنا des millions de vues sur YouTube. ولو كان كملنا بين ثلاثة بالك دوكا لحقنا العالميه، parce que كاين ظروف شخصية لهاد زوج عباد اللي كانوا معايا في ال groupe، donc حبسوا parce que واحد يقرا وبلال عنده un diplôme en commerce international جابو ب 15، وزاكي مازالو يقرا en ce moment، شغل ما في ما مbranché مليح في قرايته، donc خموا الحاجة تاع l'avenir خير من الهواية اللي يحبوها. اسمح لي، كنت تغني معاهم بال masque؟ Bien sûr، شفت صويره تفهم يا اخو. سقسيتك. ما كاش problème يا اخو، سقسيني. صباح حبيبي. ماشي مليحه، ما تخش نسيت. الحاجة ماشي مليحه، الحاجة ماشي مليحه. نبدا لك بزادك. هذاك اللي جاب اسمه ب 15 عاود BF، واش ما حاجة ماشي مليحه؟ كيما عاود كاش اللي عاود BF كاع؟ لا لا، هذاك ديبلوم جابوا ب 15 en commerce international. الله يبارك. يبارك فيك خو. Donc بلال، نبدا لك بزاكي. زاكي maladroit يا اخو، دوك كيما هذا الميكرو هكذايا، يجي يهضر مع سيليا يصدم في الطابله، يطيح الميكرو، خلاص هاك شايف كيف. وكاين بلال يهضر بزاف في الوجه، شغل من داك يقصحها. و troisième؟ انايا يا اخو، انا يا اخو عيان من الاخر. عيان؟ كيفاش عيان؟ عيان، راني فشلان، راني نحب نرقد يا اخو. معليش معليش معليش، بصح مازال مور l'émission ان شاء الله تروح ترقد. ما كاش كاع problème، ما كاش problème. او clash direct. Image. بصح فريد كلاميتي. خاطيني les clashs خويا انا. فريد كلاميتي، فريد كلاميتي اللي يرقد نبعتك ترقد معاه يا اخو. بالك اللي يرقد بالك ماشي انت الاولاني اللي قلت لنا. لا لا، بصح فريد شاطر يا اخو، يرقد parce que يcomposer في الليل، يcomposer ويسهر و les sons. فريد دوك نزيد لك حاجة مليحه. اسمح لي بك، قبل حاجة العيان على فريد كلاميتي نروحوا فاصل. مازال. علاش فاصل والواصل. عاودوا نولوا بعد الفاصل، وخصت حاجة عيانه على فريد كلاميتي. لا لا، حاجة مليحة. مليحة خصك. بدينا بالعيانه، بدينا بالعيانه. العيانه يرقد بزاف. لا لا، يرقد بصح parce que يcomposer، بصح يرقد يا اخو parce que يcomposer، يخدم في الليل، donc صباح. Parce que نخدم بزاف. لازم ندخل. اسمحوا لي بكا انتيك سيليا، حاجة مليحة على فريد كلاميتي. Bon فريد كلاميتي يا اخو فيه واحد النية يا اخو، بزاف بزاف نيه هي اللي نجحاتو. زعما par exemple راك حاب ديرو تليفون، قول له يا اخو كاين لهيك واحد حب يشوفك في الظلمه، يدخل normal، راك شايف شغل نيه، يمشي بنيته، وهذه هي الحاجة اللي نجحاتو وخلاتني نحبو بزاف، parce que ما فيهش كاع الحيلة و les hommes. هي très bien. نبعثوا la dernière image. ياسين مدان. ياسين c'est un très grand joueur، c'est un très bon joueur اللي راه يلعب دوكا normalement في الغاية، objectif accession. انسان عنده بزاف سما شغل لو كان يتبعوا manager صحيح يقدر يلحق ال niveau بزاف عالي. صح، كان يلعب. يدخل المختص تاعنا في الرياضه. كان يلعب في الحراش، لعب وشارف مع les seniors. لعب senior bien sûr. هبط للغاية parce que دوك نفهمك. دي كان مليح، كانوا عباك. كان هايل هايل. كانوا يهضروا عليه باللي هذا هو ال futur star. Bien sûr bien sûr. هذا هو من بعد. ياسين مدان حاجة كبيرة، donc عاود حبط. انا كون جيت كيما هو نخمم كيف كيف، parce que لازم تلعب في club اللي يلعبك كل يوم، تلعب titulaire، parce que لو كان تلعب في un club اللي يدخلك منين داك سما تروح لك l'âme، يروح لك ال pied. كان espoir في الحراش، كان يلعب en senior. ايه bien sûr، هو شاف دوكا حاجة اللي مخرجو، بصح normalement عنده les contacts من première division. سيدي احمد حومتي يلعب بالون يعرفهم، يقول لك وين راهم يلعبوا، حومتي صغار كاع. كاش problème كاع يا اخو، قلت لك voilà قريب قلت لك حاكم مزياني. ياسين هذا انسان ناس ملاح ومربي ما شاء الله، وان شاء الله ينجح في حياته. حاجة عيانه عليه. حاجة عيانه عليه يا اخوي، هاوش. ما يحبش يقعد في القاريطه. يهاوش ما يحبش يقعد في القاريطه. C'est pour صالح للغاية parce que يهاوشهم في القاريطه. لا لا، بصح يا اخوي ينجح باذن الله يا اخو. تحياتنا ليه ونقول له نداء الا حب يكون ضيف تاعنا مرحبا به. Bien sûr كاع ما كاش problème. خيرو c'est bon كملنا. حاجة خفيفة عليه. حاجة خفيفة خير عباك، même في الحفير مسكين gentil والله غير بزاف ناس. ما كاش problème. كان خايف ما شفتوش. بزاف ناس ملاح خير. كيفاش؟ من خيرو l'anonyme نديرو عندنا coup de cœur en clip اللي هو la chanson تاع l'anonyme. Désolé. Désolé حكينا شوية. ما قال لك سمح لي. كليب هادي désolé اسف، غنيتها vécu، c'est du pur vécu. Ça parle de quoi هكذا؟ Ça parle la routine تاع un jeune algérien اللي عيا وحب يطلب السماح من يماه. هذه تاعك نتايا، عليك نتايا ولا على؟ زعما parce que انا نطلب سماح من ماني، parce que عندي غير ماني، عايش غير انا وماني في الدار، voilà. واش بيك غتك؟ Non, parce que انا تاني ربتني ma grand-mère، donc خلاص الا كش ما قستي ولا شرينا. باين. راني نقصر sérieux، ما تزعلش. محمد، اسمح لي، عندي عفسه والله. سمحوا لي بك، سمحوا لي ندير بك، ما قدرت ندير والو، تفضلوا. يا موح، عندي عفسه حبيت نسقسيها لها، قولي لنا اسم l'anonyme بالعربية واش معناتها؟ L'anonyme بالعربيه، مور ال coup de cœur. بوغات. المجهول، ابعث لك ليه شيخ. Anonyme. PLV complot. ماما، شحال جريتي دموعك كل ما يجدوا لها الدار، ليسيي بعدك عليا داك في جدور غدار، خايف plus tard تغيبيلي ما نصيب شكون نعنق، solution ضر رقبتي نربطها في سجرة ونتعلق. انا بنادم ما بكاني، تغدني juste منظر الزمان، ماما خاصني ta vision باش نشوف منظر السماء، حيت هادي ما قدرت لهاش والله ما لقيت لها سلاك، même صاحبي طاح بالكلمة راح يخلص لها سكاك. ماما، وليدك خرج راجل، غدرو برك الكاشيات في الحومة، خاصني دراهم كاش مع القاشيات، وليدك le seul اللي داير masque mais يهضر لهم في وجههم، كي قبلوني كاع enceinte كل كلمة مني توجعهم. ماما، راني في dépression، تهاوش راه الكولي صحتي، شهد لقدام العالي باللي انتي من بكري نصحتي، تلقايني à bras ouverts نقعد تحتك، واذا طحتي ولا جن مكتوب قدامي، فرح بزاف كي تكوني تحتي. ماما ماما ماما، كل يوم moral يطيح، ماما ماما ماما، وليدك ما عراوش مليح، ماما ماما ماما، كل يوم moral يطيح، ماما ماما ماما، وليدك ما عراوش مليح. ما مشيت كاع الناس قيمة les hommes، شارجتهم بعيني قرعة كوكا يركعو كاع les enchaînes، تا راك في la maison شاد راي تالف وليت شاب، واقر راك تسنى شاك ما محالف فراسي شاب، زهري حاب نديرلو الشان كي تسقسي ال passé والشاف، l'anonyme حبوه الشاب le seul اللي ما عنده الشاف، من المكتوب اللي رشاه تا en face تقول الشاه بينات تفهم الرشاف، راسي طالع قدري شاع يما نولي لك لل sujet، نسعف كي نشوفك مشيانة، ما من داك ندير عفايس ونحس روحي مشيانة، كي تظلم ويطيح الليل ويغيضوني كاع les années، oui à part في فيسبوك نزيد ندير حتى ami، كل ما نقبلك en face نحس روحي رافد الدنيا، راني حكيت لك واش راني ندير و résumé تها في غنية، ان شاء الله ربي يهديني ونولي كيف كنت زمان، وصيك تهلا في العجوز وعاودتها كي تكون تسمع. ماما ماما ماما، كل يوم moral يطيح، ماما ماما ماما، وليدك ما عراوش مليح، ماما ماما ماما، كل يوم moral يطيح، ماما ماما ماما، وليدك ما عراوش مليح. يعطيك الصحة l'anonyme، très belle chanson، يعطيك الصحة. وبالنسبة اسمها شغل كي جازت هاد الأغنية عندي quelques mois اللي حطيتها قريب تقيس مليون vues، حاجة مليحة، ونشكر كاع اللي شافوها، ونشكر اللي بارطاجاوها، و ça fait un grand plaisir، même الناس تاع تونس والمغرب اللي بعثوا لي les messages من المروك، من تونس، même les immigrés تاعنا اللي راهم فرنسا، كندا et tout، les messages تاعهم كاع يقيسوهم الغناء هذوما، كي نغني على الام، كي نغني كذا، ندير لهم dédicace دوكا من ال plateau direct. ان شاء الله ربي يوفقكم. كاين واحد قاستو الاغنية هذه بزاف، لامين بوشوارب خو. لامين بوشوارب. قاستو غاس معاها لامين يا خو. لامين يا خويا. تحية لامين وكاع ناس عين البنيان. تحياتنا لامين. يبدا يقول لك حاوله. لا، تفكرت امين تيرمان خويا اللي نتمناو له الشفاء، ندعيو له، خونا وصاحبنا، ال collègue تاعنا وال animateur تاع دزاير تي في اللي صار un accident في match dernièrement بين دزاير تي في ودزاير نيوز، وين جاتو ضربه au niveau du nez. ربي يشافيه. وكيفاش هذا صارت له الضربة؟ ضربه في الماتش، ضربوه ونشوف وين لحقنا درجه، وين اسمح لي خالد، لحقنا درجه وين ماتش وين بين des collègues، شوفت الحق دا وين ضربوا السيد ولا طاح؟ ضربوا السيد ودوكا راهو يديروا بي على نيفو. حنا نتمناو له الشفاء، on était collègues وصاحبنا وخونا، ربي يجيب شفاء. من امين تيرمان وكرة القدم نروحوا سيد احمد اللي حكي لنا على ماتش مولودية الياسما، ما عنده jingle، بعت ال jingle تاعي شيخ. بصح علاش ما دارليش الاغنية تاعك يا اخي؟ ما عندك اغنية تاعي تاع بلال ما كاش. ويعمر هذا انا والفاميليا، انا هو المخير يرحم والديا. انا عمر هذا انا والفاميليا انا. اسمح يا أخو لازم يكون رابي اهتمام. احمد بلال نسى عفسه انا هو السماره ما قال. راك تندم عليه. لا لا حبيبي تا خويا. صح. سيدي احمد، احكي لنا شوية المقابلة اللي صارت. الماتش الياس مع مولود يا ماتش تفرجتوا الياس؟ تفرجت les buts، واحد hors-jeu normalement، الله اعلم. les tifos. les tifos عجبوني وعجبني الماتش واجواء رائعة وال football بدا يتطور والعنف بدا ينقص وحاجه d'après شابه. هذاك les tifos اللي شفتهم وهذوك les supporters داروا اجواء شابه، داروا اخر صح. خويا سيدي احمد، juste une remarque قبل ما تكمل تهدر. انا ماذا بيا les supporters دوك يديروا des idées originales، ما يدوش من les pays الاخرين، هذا واش حبيت نقول. هي ما هي احنا واش شفنا les tifos، تقدر انت même كي تجيب لك وحده non، حاجة originale شابه، حاجة شابه. تقدر تشوف حاجة كيما هي بصح ما داوهاش. فهمتك. هما داروا parce que c'est limité. non، l'USMA مولوديا c'est toujours. دوكا داروا des tifos شابين، الناس بزاف دار des remarques، قال لك normalement des supporters كيما هادو les joueurs هما اللي يخلصوا دراهم باش يشوفوا des tifos، des supporters كيما هادو، ماشي parce que كي contraire. تشوف les supporters وتشوف ال championnat. ماشي كاع. c'est pas voilà، حنا جبنا vestiaire اللي داروا الزميل محمد بوغراره على les supporters وعلى les tifos. نخليكم تشوفوا ال vestiaire ونعاودوا نقول. هي مشاهد عالمية، هي مشاهد رائعة، تعابير، كلمات ورسائل أصبحت اليوم العنوان الرئيسي لأنصار وعشاق الكرة المستديرة. أصبحوا يتفننون في صنع الفرجة على المدرجات التي ولت اليوم متعة حقيقية من دون أي مجاملة. أنصار المولودية العاصمية الذين أبدعوا في تزيين الملعب بتيفو عالمي. اسألوني عن المتعة حدث ولا حرج، متعة احتضنها الجماهير الذين أبدوا عن عراقة الفريق وعن القيمة الحقيقية التي يكنها كل صغير وكبير لهذا الفريق. عراقة الاسم والتاريخ تتحدث عن فريق اسمه المولودية، اليوم يعيش فترة خالية من النتائج الإيجابية، لكن في هذه المباراة المجنونة عاد بالفريق إلى السكة الصحيحة، والذي لم يسمح لأبناء سوسطارة من الاحتفال باللقب على حسابه. ربما هي التقاليد تتحدث. اتحاد الجزائر فريق الكهرباء لا يخلو من المجاملات، هي حقيقة جسدها المسمعية على أرض الواقع، كيف لا وهو الذي يمتع الصغير والكبير بأغاني يقشعر لها البدن. أراد الاحتفال بلقب في ليلة وأي ليلة، الاتحاد يحسم اللقب بصفة شبه رسمية، وهو الذي بقي على بعد سوى نقطتين لحسم اللقب نهائيا وإعلان الأفراح على العاصمة بلقب سابع يدخل خزائن الفريق. هي احتفالات وأجمل الكرنفالات في ليلة كبيرة أبدع فيها الأنصار على المدرجات، لغة لا يفهمها إلا العاشقين وإبداع لا يستهويه إلا المحبين، هي لافتة تعني الكثير، تجسد ثقافة لا يعرفها الكثيرين. شكرا وألف شكر لأنصار الفريقين الذين أبدعوا في رسم البهجة على كل العاشقين للكرة المجنونة. ياس واش من تيفو؟ تحياتنا l'équipe اللي راهم كاع الياسموني وحي وحدي مولوديه، خاوتي ما خدت لهمش، حبوا يتحموا عليا، ما خدت لهمش. تيفو اللي عجبك؟ تيفو اللي عجبني صراحة نهار تاع الياسمون. ما خدت لهمش وحدي مولوديه ياس. خير و supporter الياس. عمر غريب روح ليا خويا عمر، عاوني روح ليا. انا نجيب الغاشي تاعي خلاص. malgré ال tifo تاع الياسمون شباب، بصح كاينه حاجة صرات، انا ما حضرت الماتش بصح شفت quelques vidéos تاع جماعة les caméramans و les journalistes et tout. كاين حاجة صرات و c'est grave تصرا que les joueurs تاع الياسما اللي ولفوا، d'après واش حكاو les journalistes. ولفوا les journalistes يتكبروا عليهم. تشوف un joueur un joueur هادو les joueurs تاع l'USMA. Un joueur خارجين من les vestiaires، شفت les vidéos واش بعثوا لي، شفت les vidéos خارج من les vestiaires، les journalistes مساكن يخدموا، journaliste زوالي وقاري على les joueurs هذوك. Il est obligé يدخل ب matière. يخدم يدي déclaration تاعو هذيك كيما بالك الادارة منعتهم ولا بالك كاش اداره. يا سيدي احمد، دقيقة نكمل لك برك. كريستيانو ما يتكبرش عليه على les journalistes. Non، كيما كريستيانو يتكبر، ماشي يتكبر، عنده attaché de communication باش دير interview كبير معاه لازم تجوز على مسؤول الاعلام والاتصال ودير rendez-vous معاه، وكاين شركة، هو شركه، هو voilà. بدات. دوك انت les joueurs تاعنا هادو شكون اللي رفدهم في السماء؟ c'est الاعلام، حبوا ولا نكرهوا. وهذا الاعلامي اللي رفدك، اللي جا حط اللوغو تاعو وتاعب مسكين، ضرب نهار complet هو في الستاد ويستناك تدوش، وكي تخرج من الدوش باش يوصل ال déclaration تاعك للناس اللي راهي تشوف الماتش. الا شافوا 100,000 في الستاد، كاين 30 مليون يتسنى تشوف في التلفزيون. باش يوصل التصريح تاعك، انت تخرج تشوف فيه هكا وتروح. ويزيد un dirigeant، مسير في اتحاد العاصمه، زاد يوصل هذا الصحفي سموه مرزوقي من احد القنوات الخاصه، زاد وصل سب وطيح له. علاش؟ parce que هذا الانسان من قناة خاصة في الرياضة خدم، لازم يدي matière، خدمته هذه خبزته، يزيد يوصل باش يطبعوا. C'est malheureux. C'est malheureux. C'est pas normal باش نشوفوا بلي football تاعنا. الحمد لله اللي ما كانش انا علي بن شيخ، انا نقول لك لا لا، عندهم الحق خويا les joueurs تاع لي عندهم الحق يا راك غلط. كلاشي في بن شيخ. علي بن شيخ كلش لا لا، زعما وشنو زعما تقول له محرز، محرز هذاك انا بكري كنت ماركي 8 ولا ماركي. كيف فكرتنا بحرز، انا نستناو في ميدو يحفف شعره. ان شاء الله. Bien sûr. دا joueur normalement championnat d'Angleterre. امي يقولوا normalement اليوم تخرج، ماشي اليوم، غدوه ان شاء الله. تخرج تحفيفه. تخرج باللي محرز normalement، parce que كاين un journal. وين راح يسيني بصح محرز العام؟ الميرور je pense، هكا قالوا باللي ديلي ميل قالت باللي c'est bon، خيرو محرز هو meilleur joueur في ال championnat. حاجة مليحه، ça fait un grand. ماذا بينا احنا كيما قلنا محرز كي يدي le titre هذا او يزيد تسمى نفتخروا به كجزائريين، وبن شيخ وجدان نفتخروا به كجزائريين. Bien sûr, bien. والمور ديالي اسمع، نروحوا les questions فيسبوك et des supporters تاع l'anonyme اللي بعثوا لنا des questions ليك، نوجههم لك وماذا بك تريبوندي. خلاص ما كاش مشكل. نديروا jingle. Jingle واش نديروا؟ Jingle. Jingle امين يخلف الغيبيه. Jingle امين يخلف الغيبية يا شيخ. ما عندناش jingle امين يخلف، ما كاش، حفروا له à ce point شيخ. معليش، jingle تاعي. بزاف. اي تعاود بزاف. ويحضر روحه يا. Première question l'anonyme. Bien sûr. ميمي مقلشه قالت لك متزوج ولا خاطب؟ يا اخي جاوبها، ماشي كيسموها مقلشه خلاص. ايه، قلشها يا شيخ، قلشها. ميمي المقلشه، مزوج ولا خاطب؟ Bon، البنات ما شغل مانيش في ال moment اللي نخطب ولا، mais يعني مفيزي وحده. كاينه وحده في signal. كاينه. تصفيقه حار عليها. تصفيقه عليها. Elle est anonyme هي ثاني كان. لا، elle est anonyme ما هي تقعد à vie anonyme هي. Bien sûr anonyme، وان شاء الله تصدق ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. ربي يسهل. ما صدقتش خيرها في غيرها، واش حبيت نقول. الا ما صدقتش ميمي مقلشاك تعرفي باتيلو. Deuxième question من عند بوالة l'Afrique اللي قال لك l'âge، بوالة l'Afrique. Normal. اللي قال لك l'âge تاعك. خويا قولوا خويا بوعلام l'Afrique، حنو اللي يسمني الياس l'Europe، خطيني من l'âge يا خو. L'âge، اجابه، هذا fan تاعك. ما دير كيما les joueurs تاعك. C'est un شوف انت صحافي. لا لا، هذا fan تاعك يا خويا، خير من صحافي، fan. Fan يا خويا. اسمح لي، عطي له la tranche بيني وبينك. ما مش بيني وبينك يا خو، نعطي له l'âge تاع مخي، في عمري 40 سنة يا خو، عايش قيس 40 سنه. 40 ردخه يا شيخ. 40 ردخه يا خو. 40 سنه. 40 ما تبانش يا خو. الله يبارك. داك الشيء من الحياه. تقول خير من الغم. خير من الغم. خير من الغم. لا لا لا، غير تبان jeune، حق الله غير تبان jeune. شحال عطيني في عمري؟ انت تبان خاطب يا اخو. انا متزوج، ما تقعد. خير، شحال l'âge تاعك؟ L'âge تاعك. انت شحال نعطي لك؟ ولا في افريقيا شحال l'âge تاعك خو؟ قول هكذا. انت قول هكذا، maximum 38 يا اخو، maximum. Maximum ما بقاسها، maximum 38. قصتها. والله. خير وما تقولناش شحال يا خو. او قال لك. 38، الله يبارك. voilà، ب l'Afrique نقولوا اجابه خير، 38، والله راني كامل. قدرني يا. السؤال الثالث اللي جانا من عند حنان المزعوقه، اللي تقول لك واش من équipe تسيبورتي؟ ما كاش من هذه حانة مزعوقه، وحده مسميه روحها مزعوقه في فيسبوك. هي مسمية روحها، الله. باش ما كاش تعطيش بعد العين. هي شابه بزاف وخطبوها 10 اسمع. اذا حنان المزعوقه، اذا tu existes vraiment، contactez-ni باش نشوف باللي ماشي موح اللي دار faux profil. حنان المزعوقه، الا تشفي لها. انا مزعوقه ما تعرفيهاش. ما تعرفهاش، راح راح. هذه اسطره. يا ما. احنا وتبارد. اسطره هذه اسطره. حنان المزعوقه واش قالت له؟ حنان المزعوقه قالت لك واش من équipe تسيبورتي و l'équipe اللي تكرهها؟ واش من l'équipe سيبورتي و l'équipe في الجزائر. bon، دوك نفهمك حاجه، ما ندخلش في les sujets هذوما، شغل عفسه personnelle، parce que بالك انا كان نقول لك نحب équipe وكاين عباد اللي يكرهوا l'équipe اللي نحبها، بالك يولوا يكرهوني على جال équipe. de préférence نخليها anonyme، mais انا وليد الحراش ونحب الحراش و l'équipe ما نكره حتى équipe. ان شاء الله ال football في الجزائر يتطور، وان شاء الله يحبس العنف، وان شاء الله يولوا خاوه خاوه، كي الحراش كي المولديه كي l'USMA كي كدا، باش شغل نلحقوا ال message العباد اللي راهم حابين نديشيكتاو باش يديروا واش حبوا هما ويقراوا ولادهم وكذا. ماذا بيا الشعب كاع يولي خاوه خاوه، وماشي ال football اللي حيفرق الجزائريين. السلام عليكم. عجبتني هذه. شكرا حنان. نديرو dédicace كاع les clubs و spécial dédicace من عندي المولوديه وعند خالد régisseur تاع سحاوله، اللي قال لك تحياتنا للاولمبيك مديه pour l'accession تاعهم. تحيه. لا. la dernière question اللي جاتنا من عند نادر البغلي. يا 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 نادر البغلي. اسمع اسمع، عنده واحد les fans يا خو. نادر البغلي اللي يحب يكون. نادر البغلي ولا غير عايش حياتي يا خو. هذوما les comptes تاعك ولا؟ لا لا، نادر البغلي ما دخليش روحك فيها اصلا. مريضه، هو اللي بنا. اسمحوا لي حاجه، نعطيكم دوك ندير لكم واحد العفسه. كي قلنا بغلي واش فهمتي؟ وش هو البغلي؟ واش فهمتي؟ وشنو بغلي؟ والله ما تعرف. تضحك على بالها واش فهمت. وش هو البغلي؟ واش فهمتي؟ ما نقدرش نقول. معليش ما واش فهمتي؟ واش فهمتي؟ فهمتي بغل؟ لا لا. البغلي اللي خلطوا البغلي باش تبني. béton بغلي. معليش، سمحوا لنا، هذه راهي في الاسطره les بغلي. madame la France، madame la France. madame la France. تسكن في la tour Eiffel. دوك نادي البغلي بغل. بقلوع كاع. نادي البغلي، تسمعوا la question تاعو لا لا؟ نسمع la question ديالو نادي البغلي. نادي البغلي اللي قال لك est-ce que تقدر دينا dédicace لخالد régisseur وانت سحاوله. سكن لك في راسك. خويا نادر البغلي. تلمس اللي في راسي، حيط نادي البغلي قالوا دير question. dédicace لخويا خالد ال régisseur وناس صحاوله، وبارك الله فيهم، وان شاء الله تخرج حاجة كبيرة من صحاوله، يا bombe atomique، يا ان شاء الله يديروا حاجة ناس صحاوله، يا اخو يا club يا. تحياتنا نادي البغلي. فهمنا خالد تو faux profil. خلاص les questions فيسبوك. وكيف زعما مازالت l'émission يا اخي؟ مازالت l'émission. Bien. بصح قريب نهاية الحصة ونهاية الحصه. لا لا، هاي جايزة حلوة يا اخي. زيدوا يا سيدي 2 minutes في خاطري. نزيدوا؟ ما يزيدوش l'équipe. يا اخو سيريا. شوف خالد، شوف خالد. لا لا، سيريا هي اللي كانت مزروبه، كانت حابة ترقد، نسقسوها بالك اللي حبت تزيد. لا لا، انا فطنت، c'est bon. oui. البغلي فطنها. كاع. خالد. قال دوكا نروحوا le quiz musical، des chansons. هادي راه. تجيب la chanson interprète، تلعب انت contre سيد احمد، واليوم برعاية خير دينا، بعد jingle خير وشيخ. ولا خويا سيد احمد ليه تما ما يعرفوش بلي زعما même سيد احمد. je suis sûre اليوم كي ما نلعبش les chansons كاع تاوعي. راه انت مصبان انت. شوفي مع البغلي انت. شوفي مع نادر البغلي. نعطيكم des questions. عجبتني هذه. des chansons، نتوما soit تلقاو chanteur ولا le titre تاع la chanson. ما كاش مشكل يا. نبعثوا la première chanson. ريمكا. قريب. لا لا لا، صاحبك هذا. لاكريم. لاكريم. لاكريم لاكريم. تديني لاكريم دي جي سام. لاكريم دي جي سام. اسمعوا شويه، اسمعوا شويه. لا لا. لاكريم 1-0. ما يسمع شويه. 1-0. 1-0. الوقت عندنا بزاف. شوف حسام. خاطيني غير ربح هذه. ما تحسين. عجبني l'anonyme كي اسمها لاكريم، قالك لاكريم غير دخل حسام، خاطيني خويا خاطيني ما يعني يا خويا. نروحوا ال deuxième. شكون score score شكون؟ 1-0. 1-0، راني رابح. 1-0. 1-0. غاليزي. خاف دقائق الاخرين. انا غاليزي انا. غاليزي نكسر السطاد. غاليزي. غاليزي نبدا نكسر. نعملوا deuxième chanson. اه. Troisième يا اخي. Deuxième. صوتي. ماشي. هيا جمال. تورينو. ميلانو ميلانو ميلانو، groupe Vagabond. هادو الناس ما Groupe البهجه. البهجه، صحك وليتو دوبيتو. لا لا، ياسمع قال لي انزيس، قال لي ياسمع، وانت اللي ياسمع كيفاش ما تسمع؟ صح، انت اللي ياسمع، انت لازم تسمع. قلت لي اسمع. Normalement. خالد، خالد. لي اسمع يا خو. سكت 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 سكت. اسمع لي ياسمع، خالد مرقيه. L'anonyme، l'anonyme، اسمح لنا، 2-0. 0. Oui. وليك زعما. كوفي كوجيا خويا، اسمح لي، كوفي كوجيا. عجبني سيدي احمد، ما سيبورتيش لي اسمع. سيبورتيش، خاطيني، انا محايد. وشنو انت مولوديا؟ انا محايد. عبد الربح خير. انا اللي اسمع. راح دارو. برا troisième، انا كان وحداد. ضربها 5-0 malgré يجيبها c'est juste ما كاش. بعد جاي. شرينا l'arbitre، شرينا l'arbitre. جاستن جاستن جاستن. اجابه صحيحه. صار عليك لالي. اسمعوا خاوتي، احكموني، انا حشري l'arbitre، ها voilà. رشوه. L'arbitre منا. لا لا. L'arbitre شو منا. مازال ما خلصش، لا لا. شري بها الشوكولا تاعي، صافي شريتها لي. يا الله يستر. باش نقول خبير لك شيكولا L'arbitre منا، l'arbitre منا، وما فيراولوش. 2-1، 2-1، كمل خيرو. نبعتوا la quatrième chanson. Et c'est la dernière. مازال. كيفاش كاش؟ Soit طاي soit la belle موراها. هيا. نبعتوا جمال. Neuvième édition. عقيل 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 عقيل. يريد ان يقول سيبوش. صار عليك. خويا خويا السومره. الله يرحمه عقيل، الله يرحمه. عقيل. اسمع شويه، الله يرحمك يا عقيل، وليد بلادك، وليد مدينه خميس مليار. لم يعرفوا. مازالني نبغيها. الله يرحمه، الله يرحمه. انا عقيل ما نحبش كاع نسمع غناه. الله يرحمه يا اخو. 2-2. انا ما تحبش. ما نحبش نسمع غناه دوكا parce que نتفكرو يغيطني، والله يرحمه. الله يرحمه، صح، كاين des sentiments في الاخر، parce que قال لك الناس ملاح، شغل كان انسان اللي زاد للراي تاع الجزائر، وكان يكتب des paroles نقيين، وزاد بزاف اسمه الايجابي في الموسيقى. C'est vrai، في la période هذه وين في la période. C'est rare des chansons نقيين. Parce que دوكا par exemple زعما شغل على باليش انايا، دوكا ولاو يهضروا deux mots، بعد يقولوا واي واي، زعما روح نعطيك عقليه، وقاعدين مع سيليا قولوا كاع واي واي. واي واي واي. وقول لي انا وين نروح مع خويا موح، قولوا كاع واي واي، قاعد تجبد هكا باك، وشنو دار ال succès؟ شاب قوطي، شاب جافال، موح الريدو بالرحاله، السلام عليكم، دار ال succès، خلاص. خويا، 2-2. وسيليا sachets. 2-2 شيخ، 2-2. عزيز. Score راهو كيما اللي اسمه. خويا عزيز. دولار درت كيما مولوديا. صدق يروح لك. صح، كاين la balle شيخ، كاين. La balle عليها. La balle يا الراه. واحد قلت لك خويا جمال. كذا جابوني، كذا جابوني. وحده سي، وحده سي تغلط. كذا جابوني. واحده تاع كريستيانو. سي، زيد volume خالد. على جلال نقول هذا. سكارة في سيد احمد، سكارة هاي ضربك بالكورة كاسية. شفتها في ال retour. في خاطر عزيز خويا اللي راهو متاثر متاثر بالغنيه، خويا عزيز. عزيز، les hommes. عزيز. خويا عزيز. عزيز اللي عنده كروز بيضاء كيما كنتوا تبيعوا الوقت في اتوس. عنده كروز بيضاء اللي يحب يشري الكروز راهي. لا لا، راح يمدها لي cadeau l'anniversaire تاعي. شكون؟ اللي لابس الاحمر. خالد. خالد régisseur. خالد régisseur. وناس حوله. وعزيز les hommes وناس حوله بزاف بزاف، والاخت ساره اللي مول الكاميرا ثاني، ما نساوهاش. اول انسان تفكر الكاميرا هو معنا اللي هي ساره مسكينه، تخدم كدا تاع ولا غير عيان، jamais درت لها dédicace. Dédicace لساره، وخوها ان شاء الله يجيب الباك. ان شاء الله، ان شاء الله. خويا صح. لحقنا نهايه الحصه، قبل ما نسمعوا dernière chanson تاعك، dernier mot. Dernier mot، والله غير يا خوتي غير حسيت روحي صح في الحومه، شغل تخلويت معاكم و ça fait un grand plaisir، ويعطيكم الصحه لك، وتعرضوا des jeunes talents وتعرضوا des jeunes شغل باش يزيدوا يبينوا الموهبه تاعهم، وهاد la chaîne ان شاء الله تنجح بكم انتوما، parce que vous êtes des éléments اللي قادرين ديروا حاجه même hors البلاد، وان شاء الله ربي يوفقكم. بارك الله فيكم على العرض. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك. بصح remarquيتو، اسمح لي، يهضر مليح، الله يبارك. يا خو عمك عقوني انا. يهضر مليح، يهضر مليح. الله تستف الهضره. الله يسترك يا اخو، عمك هذه من تعلمتها حافظ، la chaîne حافظ. تاع الحليب، نستف الهضره. من en direct من لونالي نقول لكم بلي لحقنا نهاية الحصه، لحقنا نهاية الحصه. ان شاء الله نتلاقاو غدوه مع la même équipe.